عندنا هنايا نبديو بالشربات. عندي 2 كيسان نتاع السكر ناقصين 7، وعندي هنايا 4 نتاع الكيسان نتاع الماء. رايحه نحطهم على النار ونحط 3 تاع ليطرونش ولا 4 قارص ولا الليل ونحطهم يغليو 10 دقائق، ومن بعد نرجعوا للشربات نتاعنا. هي راها تغلي، نحط كاس وربع نتاع السكر ورشه تاع شويه تاع الملح، مغرف صغيره تاع لافاني، نص كاس تاع الزيت. هادو نحطهم كامل مع بعض، نص كاس نتاع الماء، يعني ماشي كاس نص كاس فوقاني، نص كاس تحتاني. نحط تقريبا نص كاس تاع الماء زهر، ونجيب لو بغا الميكسور تاعنا ونميكسي هذيك الخليط تاعنا حتى يذوب السكر. نجاح الوصفه تاعنا تاع قلب اللوز نتاعي هذه اللي هي لازم السكر يكون دايب تماما. هنايا عندي 4 كيسان نتاع سميد خشين، سميد اللي هو نتاع الميزان، اللي يتبع بالميزان هو اللي يجي نتاع قلب اللوز، يجي خشين. شوفوا كيفاش هنا واحد 750 غرام. 4 كيسان اللي يحب قلب اللوز تاعه تجي خشينه يدير الكيسان معمرين بومبي، انا درتهم ممسوحين. هنايا نخلطوا السميد نتاعنا بهذاك الخليط اللي ميكسيناه، هذا هو، ونخلطوا غير بملعقه ولا بيدينا، نخلطوا مليح حتى يدخل مليح مليح، ونخليوها غير 1-2 دقائق ولا 3 تريح، غير باش تحك السميد في ساعه يشرب. شوفوا هنايا هذا هو القوام، دوك يطلق ترطاب تولي طالقه الماء نتاعها. نحطها هنا ما نركزش بزاف، ما نقرصوش مليح مليح، مين نبقى غير بالاصابع تاعي نسقم فيه. ومنطو نجيب كوبات باش نسرح هذاك السطح الوجه تاع قلب اللوز تاعنا، ومنطو تما نسقموها مليح. تاع اللوز شمختهم شويه تاع الماء مغلي باش ما ينحرقوليش، ونستف اللوز تاعي. الا حبينا الكاريات كبار نديروهم كبار، هذوك مربعات تاع قلب اللوز حبيناهم صغار انا درتهم موايا صغار. قص غير من الفوق برك، ما ندخلش الموس تاعي حتى للسن داخل، غير الفوق. هنايا لازم ندهنوها بالسمن، ما ندهنوهاش بالمارغرين، نديرو شويه سمن يدوب. هنايا الفرن تاعي راه يسخن، نحط الصينيه تاعي في الرف التحتاني فوق الصينيه، سني فوق سني. تسقات وخليتها، الا درتوها في الصباح حتى العشيه وكلوها. وانا درتها هكذا في العشيه حتى للصباح، وصبحت لي مشربه وانتفخت وجات شابه. انا ما حبيتهاش منتفخه بزاف كما قلت لكم. عمروا الكيسان نتاع 4 كيسان هذوك اللي حبها منتفخه. هنايا شابه بزاف والبنه روعه وناجحه، واش نقول لكم على ضمانتي. هذا هو الفيديو تاعنا، الى عجبكم ان شاء الله ما تنساوش بالبارطاج وبواحد الجام، وبسلامه عليكم.